ضرب لي على les nouveaux، ضرب لي اخويا، ضرب ضرب. هادو خمسة طابا. هانا الناس اللي وصاونا على tablette Lenovo. شوف اخويا، اللهم بارك، هانا موديل شركة Lenovo، ها هي الموديل ديالها IdeaPad 80 XE. هانا اخويا، اللهم بارك، شوف معايا البياسات ديال اليوم الاخوان. انا زيد عندي اخويا، زيد عندي، زيد زيد. الناس اخويا اللي باغيين PC و tablette في نفس الوقت، هانا اللهم بارك. بحال هذه الاخوان دوزناها البارح ولكن شركة HP، اليوم جبنا لكم شركة Lenovo. هانا اللهم بارك، tablette و PC في نفس الوقت. بغيتي تخدم طابليت راه كتخدم طابليت، ها هي. بغيتي تخدم PC كدير ليها الرق الرق. هانا وعند هاد اللعيبة هادي، ها هي هادي باش كتكا، دير ليها بحال هكا وانت وليتي PC. هانا خويا ولي عندنا الطابليت ديالنا بهذا الشكل هذا، ها بحال هكا، شتيها، ها هي. هانا اللهم بارك وزد في ذلك وخدم ليا مع راسك. هانا بالنسبة les configurations الاخوان اللي فيها هاد الطابليت هادي، كتجينا l'écran ديالها اول حاجة tactile، هادي باينه، الحجم ديالها 12 pouces، كتجينا ب i5 7 génération، i5 7 génération، 8 جيجا في ال RAM DDR4 و 128 SSD، 128 SSD. كيف ما كتشوف معايا البياسه ديالنا، اللهم بارك، شي حاجة مضى وشي حاجة pratique وعملية. هانا الثمن ديال هادي اخويا العزيز، هادي كتبقى فقط ب 2800 درهم، 2800 درهم. عندي واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة القطع هما اللي عندي الإخوان. هادو راه كيجي معاهم الشاحن ديالهم اللي هو هذا، كيف ما كتشوف معايا الشاحن ديالها هو هذا. ثمن الإخوان قلنا 2800 درهم. تحية لكم، تبارك الله.